السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة جديدة في درس جديد. درس اليوم إن شاء الله هو تمرين كتطبيق الدروس اللي شفنا في الحصص السابقة. الحصة السابقة شفنا الزمن ديال الحاضر وشفنا الماضي. هذا التمرين إن شاء الله غادي نشوف كيف ما كتشوفوا معايا نفس الجملة معاودة جوج مرات، غنستعملوا فيها فيرب واحد، نستعملوه في الاول او بريزون وفي الثانيه او باسي كومبوزي، ونشوفوا الفرق ما بين الجملتين. غنبداو على بركه الله بالجمله الاولى. هنايا جو او سوبر مارشي. لو فيرب اللي غنستعمل في هاد لا فراز غنستعمل لو فيرب الي. لو فيرب الي كيعني ذهب. هنايا اذهب جو في، غادي نكتب le verbe aller au présent. كيف ما كتعرفوا le verbe aller au présent je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, elles vont, elles vont. هنا je vais كتعني اذهب، انا في الحاضر، انا دابا غدا، اذهب. je vais au supermarché، انا الان ذاهبه الى المتجر، supermarché. الجمله الثانيه ذهبت، مشيت، ليس الان، في الماضي. شنو غادي نقول؟ خاصني نستعمل لو فيرب الي او باسي كومبوزي. كيف ما شفنا القاعده اللي بغينا نستعملوا لو فيرب او باسي كومبوزي ضروري خصني نعرف واش كيستعمل مع لوكسيليير افوار او لوكسيليير اتر او بريزون. بالنسبه لو فيرب الي كنستعملوه مع لوكسيليير اتر. اذا غادي نكتب je suis، ها هو لوكسيليير اتر حطيتو. من بعد شنو كندير في الباسي كومبوزي؟ خصني نحط لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب الي. كيف ما كنعرفوا لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب الي هو الي على فان او اكسون. هنا الا كان ماسكولين غيدير غير او اكسون، المتكلم الا كان مذكر غيخلي غير او اكسون، والا كان فيمينين المتكلم مؤنث كنضيفو او، لانه مع لوكسيليير اتر كنردو البال. الا كان فيمينين كنزيد او، الا كان بلوريال كنزيد اس. اذا الجمله الاولى جو في او سوبر مارشي، اذهب الى السوبر مارشي. الثانيه جو سوي الي، ذهبت ليس الان، جو في اذهب في هذه اللحظه، الان جو في اذهب، جو سوي الي ذهبت في الماضي. ندوزو للجمله الثانيه. هنايا جو دولو، دولو هو الماء. غنستعمل لو فيرب بواغ. لو فيرب بواغ في اللغه العربيه شرب. بالنسبه للجمله الاولى غنستعملها غنستعمل لو فيرب بواغ او بريزون في الحاضر، وهنا في الثانيه غنستعملو او باسي كومبوزي. نستعملوه او بريزون في الجمله الاولى. اش غنقول؟ جو بوا. هذا هو لو فيرب بواغ او بريزون. جو بوا دو لو، اشرب الماء، في هذه اللحظه الان، في هذه اللحظه اشرب الماء. الجمله الثانيه شربت الماء، غنستعملو في الماضي. اشنو غادي نقول؟ خصني ضروري نستعمل لوكسيليير افوار اولا لوكسيليير اتر. هنا بواغ كيتستعمل مع لوكسيليير افوار، غادي ندير جي. هنايا حيدت او. كيف ما قلنا ملي كيتلاقى ليا فوايل حدا فوايل كنحيد لا فوايل ديال جو الاول وكندير ابوستروف. جي خاصني لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب بواغ. كيف ما شفنا في الحصه السابقه لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب بواغ هو بي. اذا جو بوا اشرب في الحاضر، جي بي شربت في الماضي. جو بوا دو لو اشرب الماء، جي بي دو لو شربت الماء. ندوزو للفراز الثالثه. نو غنستعمل لو فيرب رونكونتري. لو فيرب رونكونتري كتعني التقى. رونكونتري في اللغه العربيه هي التقى. ملي غنبغي هنا غادي نصرفها هنا في الجمله الاولى او بريزون. نو
شنو غادي نديرو؟ غنديرو هنايا يعني rencontrer au présent يعني كنحيد ار حيت عندي نو، غنحيد ار وغندير او ان اس. هذا هو terminaison ديال لو فيرب rencontrer au présent مع لو pronom nous. Nous rencontrons beaucoup هي كثير. دوموند هنا المقصود بها في الجمله يعني كثير من الناس، يعني مجموعه ديال الناس. التقينا مجموعه او عدد كبير من الناس. Nous rencontrons beaucoup de monde. الجمله الثانيه هذه au présent يعني التقي، يعني الان نلتقي بمجموعه من الناس. الا بغينا نستعملوها يعني في الماضي التقينا، ليس الان، يعني في الماضي شنو غادي نقولوا؟ خصنا نستعملوا قلنا l'auxiliaire avoir ولا l'auxiliaire être بالنسبه لو verbe rencontrer كيستعمل مع l'auxiliaire avoir. يعني غندير nous avons وغنستعمل لو participe ديال لو verbe rencontrer. كيف ما شفنا جميع افعال المجموعه الاولى اللي كيساليو ب او ار يعني لو participe ديالهم كنحيدوا ار وكنديروا او اكسون. يعني هنايا باش يقربني غندير nous avons rencontré à la fin au accent. اي verbe من المجموعه الاولى اللي كيسالي ب او ار لو participe هو au accent دائما. nous avons rencontré beaucoup de monde. يعني هنا الجمله الاولى nous rencontrons beaucoup de monde يعني نلتقي بمجموعه من الناس او عدد كبير من الناس. هنا كتعني نلتقي، هنا كتعني nous avons rencontré يعني التقينا، يعني ليس الآن، في الماضي. nous rencontrons beaucoup de monde. nous avons rencontré beaucoup de monde. الجملة الرابعة je une lettre هي الرسالة. غنستعمل لو فيرب envoyer. envoyer يعني في اللغة العربية هي أرسل. شنو غادي نقول في الجملة الأولى؟ غادي نقول أرسل رسالة الآن، يعني في هذه اللحظة أرسل رسالة يعني أقوم بإرسال الرسالة. الجملة الثانية أرسلت الرسالة يعني في الماضي أرسلتها وليس الآن. إذا غادي الجملة الأولى غنستعمل لو فيرب envoyer au présent. اشنو غادي ندير؟ كيف ما كتشوفوا معايا هنايا لو فيرب يعني الاول ديالو هو فوايير وغيتلاقى ليا مع فوايير، غادي نحيد لا فوايير الاول وغندير apostrophe وغادي نصرف لو فيرب au présent. envoyer envoie. j'envoie كيف ما كتشوفوا معايا لي فيرب اللي كتكون فيهم هنايا y كتعوض ب اي. ملي كنبغي نصرفها au présent كتولي هذيك y كترجع i. j'envoie une lettre أرسل رسالة. هنا في الماضي إلا بغيت نستعملها في الماضي غنقول لو فيرب envoyer عفوا كيتستعمل مع l'auxiliaire avoir. غنكتب هنا j'ai وغنستعمل لو فيرب envoyer يعني au passé composé. لو participe passé ديالو هو يعني envoyer à la fin e accent. envoyer. إذا هنا j'envoie une lettre يعني أرسل رسالة يعني الآن. j'ai envoyé une lettre يعني أرسلت رسالة يعني في الماضي. الجملة الأخيرة je un roman هي رواية. هنايا نفس الجملة غنستعمل لو فيرب lire. لو فيرب لير هي قرأ يعني في اللغة العربية لير كتعني قرأ. غنستعملها في الجملة الأولى يعني في الحاضر أقرأ، وغنستعملها في الجملة الثانية يعني في الماضي قرأت. أقرأ في الحاضر، قرأت في الماضي. إذا هنا الجملة الأولى إذا غادي نصرف لو فيرب لير أو بريزون غادي نقول جو لي أقرأ. جو لي ان رومان أقرأ رواية. الجملة الثانية خاصني نقول قرأت رواية ليس الآن، يعني قرأتها في الماضي. لو فيرب لير
كنصرفو ملي كنبغيو نستعملو او باسي كومبوزي كنستعملوه مع لوكسيليير افوار. جي وخاصني لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب دير كيف ما شفنا في الحصه السابقه. لو بارتيسيباسي ديال هاد لو فيرب هو لو. j'ai lu un roman. إذا je lis un roman أقرأ رواية في هذه اللحظة. j'ai lu un roman يعني قرأت رواية يعني بالأمس أو يومين أو المهم أنها في الماضي. j'ai lu un roman. إذا نعاود نقرأ لكم هاد لي فراز. je vais au supermarché يعني الآن في الباسي كومبوزي je suis allé au supermarché. je bois de l'eau. j'ai bu de l'eau. nous rencontrons beaucoup de monde. nous avons هنا درت لا ليزون هنايا. nous avons rencontré beaucoup de monde. j'envoie une lettre أرسل رسالة. j'ai envoyé une lettre أرسلتها في الماضي. je lis un roman أقرأ رواية. j'ai lu un roman قرأت رواية. وصلنا للنهاية ديال الدرس ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس. الا استفدتوا بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم بالضغط على الزر لايك وشاركوا معايا في القناه الا مازال ما اشتركتوش بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو صابوني او اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد نزلته. والسلام عليكم حتى الدرس الجاي ان شاء الله.